السلام عليكم الدراري، صباح جديد، نهار جديد، vlog جديد، plan جديد. السموحات كنت غبرت عليكم شويه لحقاش الصراحه كنا كنجلسو هنايا مع الدراري، فهمتيني، تندير des activités، مزيكا وهذا، يعني روتين ديال socializing with people، يعني كنشدو ستون مع الناس، نتعرفوا عليهم، نتعرفوا على ناس جداد. donc داكشي علاش كنت صراحه غبرت. دابا يا اليوم صراحه النهار الاخر هنايا في غواتابي، donc غادي نمشيو لسان رافائيل. هانتوما معنا. المهم ديك الساعه نشوفوا البلانات كيفاش دايرين. تيعاودوا على سان رافائيل، صراحه بلاصه زوينه، surtout غنطلع واحد البلاصه فيها في الجبل هكايا، و قالك فيها القروده، فيها شي 350 نوع ديال الطيور تمايا. المهم نمشيو نكتشفوا، هانتوما معنا الدراري. صح. Okay. So it's not quite on beat, so try again. Wait. Oh, is it on? How are you? And now it's playing, How do you like and it? Then you can adjust if you need to. At a certain point, there's so many music buttons. It just feel like you're. They're taking rocks out of the river. Or dirt. Good. الدراري، شديت الطوبيس دابايا غادي لسان رافائيل ان شاء الله. ديستيني مشات الميريكان، عندها rendez-vous مع الطبيب وشي دعيوات وداكشي. الدراري من عندكم وما نتوما تعيشوا معايا المغامرة. واو، صراحة الدراري، عرفتي الطريق كاملة بحال هكا فيها هاد les lacs، كتدوز كتلقى شي lac بحال هكا. طريق جميلة رائعة، يا سلام. ان شاء الله اخرى. واو، so beautiful. دراري، حنا يلا وصلنا دابا هي سان رافائيل. صراحة بلاصة زوينة، بلاصة زوينة هنايا. مدينة صغيرة جات وسط الجبال وداك الشيء. تقدر تشوف هنايا راه حدا ديك الجبال، حدا واحد الواد. غادي نتسنى دابا في واحد الصديق غادي يجي باش يدير البلاصة فين غنتانستالا. البلاصة اللي غنمشي ليها جات خارجة شوية على سان رافائيل، الفوق. الجبال، بلاصة زوينه. نمشيو وانتم عايشين معايا l'expérience. Train, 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 train. الدراري، خديت هاد اللعيبة هادي بحال شكل الملفاي ناضي. مليحة مليحه والله الا، بحال المذاق الملفاي. الدراري، وصلت للبلاصه ديك ال farm اللي قلت لكم وسط من الجبال. صراحة الطريق كانت زوينة بزاف، كانت واعرة ما يمكنش، خياليه. كنت كنشوف واحد السيد في الموتور ولكن ما قديتش نصور مع يلا شاد فيه وهز الثقل، فهمتيني، هز ال paquetage وهو غادي وسط من الطلعة والحجار وهذا، ما لقيتش كيفاش نخطف، فهمتيني، التليفون نصور. ولكن وصلت دابا، غير غدا ان شاء الله نصور لكم شي لعيبة ونوريكم الدنيا كيفاش دايرة هنايا. عندهم داكشي واعر واعر، عندهم واحد الشلال هنايا لتحت، عندهم واحد البلاصة مربين فيها الحوت، تمشي تصيد، فهمتيني، وتقصي. عندهم واحد جوج بقيرات هنايا، كاين واحد القروده ولكن تيبقاو بعاد كيجيو هنايا. تلاقيت بواحد السيدة هنايا حتى هي قالت لي راه كتجي كتحط لهم شي لعيبة القص لها، تيجيو تياخدوها غير من هنايا، فهمتي، تقدر تشوفهم. المهم نحاول نصور شي لعيبات هكايا ون partager معكم.